النهارده هنتكلم عن مرض شائع ومنتشر عند الرجال وهو التهاب البروستاتا. التهاب البروستاتا بيعتبر مرض شائع تقريبا بنسبة من 10 ل 12% من الرجال بيعانوا من اعراض التهاب البروستاتا. عشان كده خلونا من غير مقدمات وتطويل خلينا اعرفكم على المرض ده واعراضه وطرق علاجه، وفي اخر الفيديو هقول لكم على اطعمة مفيدة جدا لمرضى تضخم البروستاتا. طيب ايه هي البروستاتا اصلا؟ البروستاتا للي ما يعرفش بتمثل جزء مهم من الجهاز التناسلي الذكري، ومن الجدير بالذكر ان البروستاتا بتعد واحده من الغدد اللي موجوده في الجسم واللي بتعمل على افراز السوائل للوظائف الخارجيه للجسم ومنها السائل المنوي. كمان البروستات فيها عضلات خاصه بتساعد على اخراج السائل المنوي اثناء القصف، بالاضافه لان حجم غده البروستاتا بتزداد مع التقدم بالعمر، وممكن يتعرض بعض الرجاله لالتهاب البروستاتا واللي ممكن انه يتسبب في حدوث مشاكل في التبول والاصابه بالقشعريره والحمى ووجود اضطرابات جنسيه. طيب يا دكتور ايه هو التهاب البروستاتا؟ هو التهاب بيحصل في غدة البروستاتا، وهي عبارة عن غدة بحجم الجوز كده بتقع تحت المثانة وتعتبر جزء من الجهاز التناسلي الذكري. الغدة دي بتفرز مجموعة من السوائل، وواحدة من أهم وظائفها هي إفراز السائل المنوي، وممكن إن الالتهاب ده يكون ناتج عن عدوى بالإضافة لأسباب تانية مختلفة. طيب دلوقتي لازم نعرف إن في أنواع لالتهاب البروستاتا، هم 4 أنواع. أول نوع هو التهاب البروستاتا المزمن، ومعظم حالات التهاب البروستاتا بتكون موجودة في الفئة دي، ومع ذلك هو أقلهم فهما. واحنا ممكن نوصف التهاب البروستاتا المزمن بأنه التهابي أو غير التهابي. يعني إيه؟ يعني ده بيتوقف على وجود أو عدم وجود خلايا مكافحة للعدوى في البول والسائل المنوي وسوائل البروستاتا، ففي كتير من الأحيان ما بنقدرش نحدد سبب معين، والأعراض ممكن تظهر وتختفي أو تبقى مزمنة. تاني نوع وهو التهاب البروستاتا الجرثومي الحاد، وده بيجي نتيجة لعدوى بكتيرية وبيبدأ بشكل مفاجئ عادة، وأعراضه بتكون شبه أعراض الإنفلونزا، وهو الأقل شيوعا ما بين ال4 أنواع لالتهاب البروستاتا. ثالث نوع هو التهاب البروستاتا الجرثومي المزمن، احنا بنوصفه بالعدوى البكتيرية المتكررة في غدة البروستاتا، وأعراضه ممكن تكون طفيفة أو ممكن المريض ما يعانيش من أي أعراض تماما، ومع ذلك علاجه بنجاح ممكن يكون صعب حبتين. وأخيرا التهاب البروستاتا عديم الأعراض، ومن اسمه غالبا بيتم تشخيص الحالة دي بالصدفة أثناء تشخيص العقم أو سرطان البروستاتا، والأشخاص اللي بيعانوا من النوع ده من التهاب البروستاتا ما بيشتكوش من الأعراض أو عدم الراحة، بس هيكون عندهم خلايا مكافحة للعدوى الموجودة في السائل المنوي أو البروستاتا. كده احنا عرفنا الأنواع. طيب الأهم وهي الأعراض عشان تعرف اللي عندك ده التهاب بروستاتا ولا لأ. بس الأول لازم تعرف إن ممكن تختلف الأعراض المرتبطة بالتهاب البروستاتا بناء على السبب الأساسي لالتهاب البروستاتا، وكمان الأعراض ممكن تظهر ببطء أو بسرعة، وممكن تتحسن بسرعة حسب السبب والعلاج المتاح، وممكن كمان تستمر لعدة شهور، وممكن تتكرر، وده اللي قلنا عليه اللي هو التهاب البروستاتا المزمن. بس الأعراض والعلامات المشهورة لالتهاب البروستاتا كالآتي: رقم 1 التبول المؤلم الصعب أو التبول المتكرر. 2 ممكن ظهور دم في البول. 3 آلام في الفخذ وألم المستقيم وآلام في البطن وآلام أسفل الظهر. 4 الحمى. 5 إنك تحس بالضيق وآلام في الجسم عامة. 6 تفريغ مجرى البول. وأخيرا القصف المؤلم والضعف الجنسي. كل دي ممكن تكون مؤشرات لالتهابات البروستاتا، فلازم ناخد بالنا منها. طيب إيه هي أسباب التهاب البروستاتا؟ أقول لك يا سيدي، هي ليها كذا سبب، بس اللي لازم تعرفه إن في بعض العوامل اللي بتؤدي بدورها للإصابة بالتهاب البروستاتا، وأشهرهم رقم 1 الإصابة ببعض حالات العدوى الفيروسية أو البكتيرية. 2 كثرة التعرض للإجهاد والتهابات الأعصاب. 3 التهابات الكلى والمسالك البولية. 4 لو خضعت القسطرة بولية باستخدام أنبوب بيتم إدخاله في مجرى البول لتصريف المثانة. 5 الإصابة بعدوى فيروسية عن طريق الاتصال الجنسي. 6 الإصابة بفيروس نقص المناعة اللي هو الإيدز. 7 لو تعرضت الإصابة في الحوض. وأخيرا عافانا الله وعافاكم الإصابة بسرطان البروستاتا. دي كلها من أشهر الأسباب لالتهاب البروستاتا، بس في كتير من الحالات خاصة في التهاب البروستاتا مش ممكن نلاقي أو نحط إيدينا على سبب معين لالتهاب البروستاتا. طيب إيه هو العلاج؟ علاج التهاب البروستاتا بيعتمد على السبب الأساسي ونوع التهاب البروستاتا زي ما قلنا، وبيتم وصف المضادات الحيوية ليه لو كان السبب عدوى بكتيرية، وطبعا تحت إشراف طبيب. ولكن من لطيف خلقه سبحانه وتعالى ورحمته بينا إنه خلق لنا أكلات تقدر تكون مفيدة للمصابين بالبروستاتا، وإنك تتبع نظام صحي غني بالفوائد
الفواكه والخضروات بالاضافه للدهون الصحيه هيكون مفيد جدا. واشهر الاكلات والاطعمه دي هي رقم 1 الاسماك الدهنيه زي سمك السلمون والسردين، دول من اهم مصادر الاوميجا 3، والاوميجا 3 من الحاجات اللي بتساعد في منع ومحاربه الالتهابات في الجسم ومنها التهابات البروستاتا. 2 الطماطم والحاجات الحمراء زي البطيخ والجريب فروت بتحتوي على ماده الليكوبين، والليكوبين من اقوى مضادات الاكسده اللي بتساعد خلايا البروستاتا. 3 عائله التوت بشكل عام بتعتبر مصادر غنيه بمضادات الاكسده اللي بتساعد الجسم على التخلص من فضلات عمليه الايض اللي مع الوقت ممكن انها تسبب الضرر والمرض للجسم. 4 الخضروات الصليبيه زي القرنبيط والبروكلي والكرنب، ودول فيهم برضو مواد مضاده للاكسده، والمواد دي قادره بدورها على محاربه بعض الخلايا السرطانيه. 5 المكسرات والبقوليات والمحار بتحتوي على الزنك، وده مفيد في موازنه التستوستيرون، وده بدوره مفيد في حاله التهاب البروستاتا. واخيرا الحمضيات زي الليمون والبرتقال والجريب فروت، وايا كان اللي بتحبه منها انت مسموح لك تاكل منها لان فيها فيتامين سي، وده بدوره بيساعد على حمايه البروستاتا. ده كان جزء من الاكلات اللي ممكن تكون مفيده للناس اللي بيعانوا من البروستاتا، وممكن تقي من حدوثها ومن حدوث امراض تانية كتيره لانها كلها حاجات صحيه وطبيعيه. ولو عايزين نعمل حلقه مخصوص عن الاطعمه المفيده والضاره للبروستاتا عرفوني تحت في التعليقات، او عرفوني حابين نتكلم عن ايه. دمتم بصحه وخير، كان معكم دكتور ضياء الدين، واشوفكم الحلقه الجايه، والسلام عليكم.